Salam Azoul, سميتي يوسف الإدريسي, membre fondateur ديال كوناكتيف, acteur culturel, DJ و VJ. اليوم في الإطار ديال Active Skills غادي نقدم أول توتوريال على الفيجينغ, والهدف ديالو هو انه نعرف شنو هو الفيجينغ للناس, يعني البوبليك, لو غران بوبليك, ونبين شيئا ما كيفاش نقدروا تقنيا نستعملوا تقنيه الفيجينغ باش نعبروا على داكشي اللي بغينا. البلان ديالنا غادي يكون تعريف عام على شنو هو الفيجينغ, من بعد غنحاولوا نعطيو واحد اللمحه تاريخيه على شنو هو الفيجينغ, يعني شنو هما لي غروند زيتاب اللي داز منهم التاريخ ديال الفيجينغ, يعني لي غروند ماشين, لي ماشين اللي تستعملوا اكسيتيرا, لي ماشين انالوجيك. ابخي غنطرقوا الفيجينغ ديجيتال اترافير نوتامون اترافير واحد لوجيسيال سميتو ريزولوم ارينا. الوغ شنو هو الفيجينغ؟ نقدروا نعرفوه في 3 بوين. كاين البوان الاول هو الفيجينغ كيتكاركتيريزا بانه كيدار في الوقت الحالي ولا الوقت الاني اللي هو ان ريل تايم, يعني عكس المونتاج اللي باغ اكزومبل كيخصك تكون خدام قبل واحد لو برودوي اللي كتمونطيه اكسيتيرا وكتبروجيتيه. في الفيجينغ كيكون عندك بزاف ديال لي بيست فيديو اللي سوا ديالك سوا خديتيهم من شي بلاصه زعما دو كونتوني اوبن سورس, او لا دي زيماج او لا دي إلوستراسيون او لا اي كونتوني فيزوال يقدر زعما ليترالمون يكون كيف ما كان, سوا ديالك سوا ديال دوطخ ارتيست, تو كومبين بيناتهم في الوقت الحالي. كاين لو دوزيام بوين هو واحد المقاربه شيئا ما بينه وبين لو ديجينغ, يعني بنفس الطريقه ان دي جي كيختار بزاف ديال الموسيقات وبزاف ديال الاصوات وكيحاول يكون واحد لا توتاليتي بيناتهم, ان في جي كيحاول يدير شيئا ما نفس الشيء مع كل ما هو بصري وفيزوال, يعني اون تيرم ديماج. يعني مثلا عندك ان ايفينمون كيتعلق بان كونسيبت ولا كيتعلق بان تيماتيك, كتحاول تيسي دو ريونير واحد بزاف الاشياء, بزاف الصور والفيديوهات اللي شيئا ما كيكونوا متناسقين مع بعضياتهم وكيكونوا واحد لو تو. كاين دونك فوالا لو تروازيام بوين كيتكاركتيريزا بانه عامه يعني الفيجينغ كيكون في دي زيفينمون يعني ارتستيك, كيكون في دي سواري الكترونيك وما الى ذلك, وعامه كتكون العامل ديال لا سانكرونيزاسيون مع الموسيقى, يعني كيكون يعني هذاك ليليمون فيزوال كيجي كيكمل وكيابويي شيئا ما ليليمون ديال الموسيقى. النقطة التالية اللي هي نبذة شيئا ما على شنو هو الفيجينغ. يعني الفيجينغ في الأول كان كيستعمل دي ماشين انالوجيك قبل ما يكون اصلا سميتو فيجينغ, يعني كان كيتستعمل بلوس في لو موند ديال لاغ, يعني الموند ديال الفن المعاصر كان كيتستعمل بزاف لاغ فيديو, يعني كان كيتستعملوا دي ماشين اللي شيئا ما كيشدوا واحد لو سينيال وكيكونفيرتيوه لون ايماج, كيعطي واحد لو روندو. وحده من هاد لي ماشين سميتها ساندين ايماج بروسيسور, اللي كانوا كيتعتبروا اول سانتيزور اللي تكريا بين 71 و 74. الكرياتور ديالو سميتو دان ساندين. كيتعتبر شيئا ما الناس اللي كيعرفوا اكثر الصوت هو ليكيفالون ديال الموغ في الصوت. كاين هاد ايماج بروسيسين ساندين. دونك كاين واحد لو موديل اخر اللي بان من بعد اللي داروا ليه دي سيمولاسيون وما الى ذلك, سميتو درات اترا سانتيسايزر. هذا لو سانتيزور حتى هو كيستعمل واحد الانبوت جينيرالمون كيكون فيديو, كتكونيكتي اون اباري فوتو ولا ان كاميسكوب, تكونيكتي مع هذيك لا ماشين, من بعد كتابلاي عليه سيغتان افي. هذوك لي زيفي في ديك الوقت بيان سور كانت واحد الحاجه اللي هي كومبلكس بجد, اللي ما قدرنا بلوز او موان نوصلوا ليها حتى لهاد ليغ اكطويل, زعما ليغ ديجيتال, زعما حتى لا ريفولوسيون ديجيتال عادش اون بو ريبرودوير. وكاينه اون سيميلاسيون ديال هاد لا ماشين في واحد الالغوريثم اللي تقدروا تلقاو ليان اون ديسكريبسيون ديال هاد البلان. لا تروازيام بارتي اللي غادي ندويو فيها هي ديجيتال فيجينغ, اللي اول لي لوجيسيال اللي بانوا في ديجيتال فيجينغ كانوا اركايوس, وكاينين دوطخ لوجيسيال بيان سور اللي كانوا بريدومينون.
كاين لوجيسيال اللي كنستعمل انا بزاف واللي هو اللي بشيئا ما اللي هو اللي بريدومينون في العالم ديال الفيدجينغ والمابينغ اللي هو ريزولوم ارينا. هو واحد اللوجيسيال صراحه زعما فاسيل ا مانيبيولي وكيعطيك بزاف ديال لي زوبسيون. كاين فيه بزاف ديال لي ليبرتي دو كرياسيون. الناس اللي ديجا كيقيسوا في فوتوشوب ولا في افتر افكت وزعما في اي لوجيسيال اون فيت ديال ليديسيون دو ليماج ولا ديال لا فيديو يقدر يجيهم شيئا ما لوديك ولا بوسيبل انه يتميتريز هاد الغياب. غنحاولوا نتعمقوا اكثر في اللوجيسيال ريزولوم ارينا. انا كنستعمل لا فيرسيون 7.0.5. تقدروا تكونوا كتستعملوا اون فيرسيون اللي هي قدم او لا اون فيرسيون اللي هي جدد، سا شونج ابسولومون ريان. peut-être des configurations ولا دي شي حوايج مثلا بحال هاد البارة دو ريشيرش اكسيتيرا يقدروا ما يكونوش ديسپونيبل ولا شي حاجه، مي عامه سي لو ميم برينسيپ لو ميم كونسيبت. دونك اول حاجه هذه الانترفاس اللي كنلقاو ملي كنحلوا ريزولوم ارينا. عندنا نقدروا نقسموها فات لي دو بارتي. كاينه اون بارتي اللي هي الفوق اللي هي كومبوزي برينسيبالمون ديال من دي كالك. الناس اللي ديجا كيستعملوا فوتوشوب او لا افتر افكت غادي يقدر يكون عندهم ديجا كونيسونس دو سا. يعني كاين الكالك الاول كاين لتحت، الكالك الثاني فوق منه، الكالك الثالث كاين الفوق عكس ما كاين باغ اكزومبل في فوتوشوب. فوالا نقدروا اجوتيو شحال ما قدينا ديال لي كالك، غير هو سا ديبون شحال عندنا في لا رام وفي لا كارت في لي كارت غرافيك اكسيتيرا. دونك فوالا لا دوزيام بارتي كاين اللي كومبوزي كاين ان اوتبوت مونيتور، داكشي اللي كيخرج لنا في الاوتبوت الا كنا كنستعملوا ان بروجيكتور او لا كنستعملوا دي ليد اكسيتيرا ولا اي اوتي en fait de diffusion output. هنا البريفيو هنا سكي افيشي quand on clique juste sur le titre du clip vidéo. يعني وراكش هنا كيطلع هادشي البريفيو سكو جو فوا انا ماشي فورسيمون سكو فوا لي جون ملي كتكون كتفيدجي اون لايف. فوالا كاين هاد لا بارتي فيها لي بارامتر ديال لا كومبوزيسيون. هاد لا بارتي بارامتر ديال لو كالك سادير اي حاجه بدلتها اي حاجه ابليكيتها سا سابليك سور لو كالك كامل. كاين لا كونفيغوراسيون ديال لو كليب سادير هاد لي بارامتر ديال هاد لو كليب. يعني اي حاجه كنبدلها مثلا في الكونتوني سا افيكت كو لو كليب بوحدو ماشي هاد لو كالك كامل، يعني هاد لا بارتي كامله. فوالا عاوتاني عندنا هاد لا بارتي الاخرى هاد فايلز هما فين كنقدروا نقلبوا على لي فيديو كليب ديالنا ميديا اكسيتيرا. سو كونا انا جوست انتر بارونتيز هاد لي كليب اللي كاينين هنا ماشي انا اللي درتهم، جي في كيلكو موديفيكاسيون ولكن هما كيكونوا باغ ديفو في ريزولوم سورتو في هاد لا فيرسيون 7. peut-être في دي فيرسيون ultérieures غتلقاو دوطخ كليب. دونك فوالا كاين هنا كومبوزيسيون. شنو هما لي كومبوزيسيون اللي ديجا محلولين ولا كيتسموا دي ديكس دي ديك. نقدر ندير نيو واحد ويطلع لي واحد جديد. كاين ديجا هادو هما هاد لي زونغلي اللي لتحت هما اللي كيريفيراو للبلان. دونك نقدر نحط تيوريكمون نقدر نختار شحال ما بغيت، سا ديبون عاوتاني على لا كاباسيتي ديال مون اورديناتور ولا كاباسيتي ديال لي كارت غرافيك اكسيتيرا. فوالا كاين عاوتاني لا ديرنيير بارتي اللي هي دي زيفي. كاين بزاف بيان سور ديال لا فيديو، كاين شويه ديال الاوديو. ما نطرقوش كاع كومبليتمون ليليمون اوديو اللي كاين في ريزولوم لانه ça va demander beaucoup de temps و le logiciel principalement il est axé على البصريات اكثر ما هو على الاوديو. دونك فوالا كاين عاوتاني عندنا سورس. هادي سورس c'est une différence بين les clips vidéo qu'on a ou des sources disons standardisées. يعني ce sont des relations mathématiques اللي هما كيتجينيراو en temps réel. مثلا on peut essayer شي واحد مثلا stroboscope هذا il est généré ديك الساعه c'est pas un clip vidéo. donc voilà كاين عاوتاني ان بوطون ريكورد. هذا لو بوطون ريكورد يقدر يكون مهم الا كنا باغ اكزومبل كنحاولوا نختاروا شي حاجه جديده من لي زيليمون اللي ديجا عندنا. سي هذه الحاجه الزوينه اللي كاينه في ريزولوم، هو انه تقدر تكريي دو نوفو كونتوني
à travers ce que tu as déjà comme élément. Donc voilà. Donc هاد les éléments donc باش juste pour spécifier وباش نختاروا واحد les termes اللي هما نقدروا نكونوا متفقين عليهم باش ما نتوضروش durant tutoriel. Donc هادو كيتسموا des clips vidéo. Les clips normalement standard اللي كيستعملهم ريزولوم هما le format MOV codec DXV3 يعني هذا هو الكوديك ولا فورما كي سون اكسبتي في وسط هذا اللوجيسيال. الا كانوا دي فورما اخرين خصكم تكونفيرتيهم تقدروا تستعملوا اوديو ميديا انكودر ولا دوطخ لوجيسيال ما كيهمش. المهم غير خص يكونوا فورما MOV والكوديك DXV3 باش يقدروا يكونوا خدامين بلا لاغ بلا بوغ بلا حتى شي حاجه. دونك فوالا هادو دي كليب. هاد لابا هاد كل شاك ليني زعما اوريزونتال افقيه كتمثل ان كالك في حد ذاته. يعني اي حاجه ابليكيتها على هاد الكلمه على هاد اللاير يعني اي موديفيكاسيون درتها هنا كتابليكا على الكالك كامل. دونك خصنا نكونوا كنشوفوا اكزاكتومون شنو كنكونوا مسيليكسيونين. بحال باغ اكزومبل هنا الا مسيليكسيوني اللاير واحد دونك اي حاجه موديفيتها غتابليكا على اللاير واحد. مثلا اوباسيتي اي حاجه مثلا كنقص اللاير 2 كيطلع لي كونفيغوراسيون ديال اللاير 2. وراكش على اللاير 3 كيطلع لي كونفيغوراسيون بيان سور ديال اللاير 3. باغي حتى مع لي كليب ملي كنجي كليك دوسو كتطلع لي بيان سور لي كونفيغوراسيون ديال لو كليب اللي انا مسيليكسيوني. دونك خصنا ديما نكون واعيين وعلى القرص علاش من كليب اون تران دو سيليكسيوني. اللي يقدر يكون سحبنا اون تران دو سيليكسيوني واحد الكليب وكان ابليكيو دي زيفي على ان اوتر كليب. دونك خصنا ديما تبقى شادين هازين لاغارد. دونك فوالا. دونك نبداو بلي كالك نحاولوا شويه ندخلوا نتعمقوا شويه. دونك عندنا دي بوطون كروال اللي كنعرفوها ان فيت اللي كطفي كالانول باغ اكزومبل. هنايا عندنا مسيليكسيوني تكست اللي كنوريك عليها سيستيماتيكمون كتمشي. عندنا بي كتريفيري لكلمه بلايند يعني مثلا اي حاجه درتها هنا ما كتبانش. يعني مثلا بغيت نبلايندي واحد الكالك بوغ اون ريزون اون اوتر باش ما نبقاش نفكر بزاف. مثلا هاد البارتيه بغيت غير ما تبقاش تبان كنوريك على كلمه بلاند تقدر تكون عندها بزاف لي زوتر اوتيليزاسيون. دونك فوالا كاين اس كتعني سولو سا فو دير يعني اي كالك اختاريتو من لي كالك اخرين كيطلع غير هذاك لو كالك بوحدو كيكون سولو. الى ديزاكتيفيتي بيان سور كتقدروا نرجعوا للعباد الاخرين نورمالمون. دونك عندنا هاد ام كتعني ماستر يعني كتنقص من لوباسيتي ديال لو كالك كامل يعني اوديو اي فيديو. يعني هاد الا ça se réfère à audio وهاد V ça se réfère à la vidéo. بما اننا ما غاديش نطرقوا هنا للاوديو دونك on peut le négliger. دونك هادي الام بحال لو V disons c'est plus ou moins la même fonction. كاين عاوتاني هاد لي مود ce sont des modes d'incrustation ديال كيفاش كيتابليكا en fait le calque على داكشي اللي تحت منه. يعني كيفاش كيتسانكرونيزاو لي كالك اونتر او. مثلا هاد لو كالك لو ترويزيام كالك مع الكالك الثاني كيفاش كيتلاقاو. كاين هنا اد اجوت مثلا اختارين شي حاجه اخرى مثلا اختارين ان ماسك يعني كيبقى غير لي بارتي ديزون فيزيبل ديال لو كالك هما اللي كيتانكوربوراو فيهم لي زوتر كالك كيف ما كتشوفوا هنا في لو ريزولتا في الاوتبوت. دونك فوالا عندنا عاوتاني ان بوطون دو ترانزيسيون اللي يقدر ما يكونش كيطلع باغ ديفو. الا ما كانش كيطلع باغ ديفو سي تري سامبل غتوركوا على فيو او لا افيشي الا كانت عندكم فيرسيون ان فرونسي. وكاين هاد الشو لاير ترانزيشن كنترولز. كما كتشوفوا ان فيت كاينين دوطخ شوز اللي نقدروا سوا نخبيوهم سوا نبينوهم ديبوندامون على حسب الحاجه ان فيت. ما نطرقوش لكل شيء في هاد التوتوريال. دونك فوالا هاد لي ترانزيسيون فيت حتى هما باغي. هاد لو بوطون كاينين حتى هما دي كالك لي ترانزيشنز. هنا عندنا زعما بالطريقه كيفاش كتوقع لا ترانزيسيون. دونك نرجعوا هنايا الاد عادي باش يبان لنا اكزاكتومون كيس كون ان تران دو فير. باغ اكزومبل هنا ابليكيت كوب وهاد ترانزيشن هاد لو تروك يعني غير باش يكون شويه واضح لنا هنا. يعني هاد نورمالمون سا دوفري اتر affiché.
Voilà. Donc عندنا هاد la partie ديال la transition يعني هي affichée يعني هي حاجه كنابليكيها هنا كيبان لكم هنا لو نومبر il est en train de se modifier. Donc هاد التي ديال transition كل ما طلعتها الفوق كل ما elle prend كتاخذ الوقت باش ترانزيسيونا من ان كليب لان اوتر كليب في لو ميم كالك. بحال باغ اكزومبل هنا عندنا كان عندنا هنا هير كيتحركوا دي لين اكسيتيرا. Pour switcher الكلمة ريزولو استعمل ترانزيسيون ديال كوب و سا بري تيل و تيل طون. الا هبطت هاد لو تروك الا هبطت هاد لو كورسور ولا لا بار ديال لا ترانزيسيون ça va donner un effet beaucoup plus brusque و غتكون لا ترانزيسيون en fait كتاخذ اكثر ديال الوقت. دونك فوالا تقريبا هادشي اللي اسونسيال في هاد لا بارتي ديال كالك. كاين ان اوتر تروك يعني مثلا كيف ما قلت في الاول اي حاجه ابليكيتها على ان كالك هنا عندنا مسيليكسيوني ديما نبقاو نردوا البال شنو مكتوب. يعني كاين لاير 3 هنا تابليكي عليه لو ترويزيام كيتابليكي على لو ترويزيام كالك فريمون كلشي مثلا هنا ناقص لو تروك يعني كيبقى لا ميم كيف ما كيبان لكم ماشي هو زعما ما باهتش اسي يعني ما طلعش فيه ليكليراج اسي حيت ابليكي على لو كالك كامل ماشي على حاجه واحده. دونك كنحاولوا نفهموا ان اوتر تروك اللي كنعتبرو انتريسون. باغ اكزومبل نقدروا نمشيو لافي فيديو ونابليكيو مثلا شي افي مثلا ابليكيت مثلا سيركلز ابليكيت سيركلز على هاد لو كليب هذا اللي كاين في الكالك الثالث بلوس ادروات. غنحاول نرجع لا كولور كيف ما كانت ونحيد هذاك لو زوترو كالك. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا سيركل شنو كاين فيه؟ كاين عندنا فيه لي بارامتر كاين اوباسيتي وكاين سايز باغ اكزومبل. دونك هنا السايز كيتبدل l'opacité elle peut aussi changer يعني l'opacité ديال l'effet اللي كي ابليكي يعني يقدر باغ اكزومبل يكون عندي لو كليب اوريجينال زائد لو سيركل يعني زائد l'effet ابليكي. نقدروا نشدو ان اوتر effet كنعتبرو بوكو بلوز انتريسون. هنا في هاد لو بارامتر ديجا بار ديفو كاين واحد ليفي سميتو راديال كورنر اللي هو هذا. هنا باغ اكزومبل نقدر نابليكي اوطون دو تروك كو جو فو. والحاجه اللي بغيت نشير لها هنا اللي هو هاد ليكون اللي هي صغيره ديال الجير اللي دايره تقريبا بحال اللوغو ديال اللي كاين في كوناكتيف. نقدروا نكليكيو عليها اون فيت نقدروا اوتوماتيزيو اون فيت شاك بارامتر individuellement يعني بوحدو. يعني عندنا بزاف ديال لي مانيير اون فيت بور باش نقدروا انيميو واحد لو بارامتر يعني نردو اوتوماتيك ونحركو. مثلا انا درت انفولوب يعني هنا بيزيكلي شنو كيوقع يعني من فالور من زيرو كتبقى غادا طالعه حتى لو ماكسيموم. الا درت تايم لاين سي اكزاكتومون هادشي اللي كيوقع كيف ما كيتبان لكم هنا في الانيماسيون. يعني القطر ديال الدائره غادي وكيكبر اي دوكو سا دون واحد ليفي اللي هو زوين. نقدروا ابليكون فيت دوطخ افي يقدر يكون باغ اكزومبل سانكرونيزي على البي بي ام. هنايا فين نقدروا نبدلوا بي بي ام باغ اكزومبل عندنا شي تراك اللي نقولوا مثلا 150 بي بي ام كيتسانكرونيزي على 150 بي بي ام. كاينين بيان سور دوطخ مانيير باش نسانكرونيزيو. نقدروا باغ اكزومبل كاين اكسترنال اف اف تي ولكن نحاول نطرقوا لها بيان سور في ان اوتر توتوريال. دونك فوالا غروسو مودو هادو هما البيزكس يعني هما الحوايج اللي نقدروا تبداو بهم اون فيت الا كنتو يلاه كتعلموا شنو هو الفيدجينغ. باش نريكابيتولي عندنا لي كالك عندنا لي ترانزيسيون عندنا لي زيفي ابليكي على لي كالك مع بعضياتهم. عندنا دي مود دو ترانزيسيون بين ان كليب لان اوتر. عندنا دي مود باش نبدلو باش نخليو لو كالك يبان بوحدو ولا ما يبانو الاخرين وما يبانش هو. فوالا عندنا les paramètres appliqués على le calque, les paramètres appliqués sur toute la composition, les paramètres appliqués que sur le clip. وعندنا bien sûr des effets, des sources. هاد les sources نقدروا حتى هما كلشي bien sûr اللي زوين في ريزولوم ونقدروا ديك ساعات نزيدو نغليسيو on peut le glisser directement
ou ça peut marcher direct زعما بلا ما تحمق راسك بزاف دونك فوالا بغيتي تمحو تمحيه كتورك بيان سور على سوبريمي نورمالمون دونك فوالا دابا غادي ندوزو لا بروشين بارتي اللي هي كيفاش نكونيكتيو كونترولور مع ريزولوم.